عنده ماشي obligé عنده دار، mais وشنو ما يكونوش عنده خواتاتو باش نقدر نعيش à l'aise. تسمى باباه ويماه normal، mais خواتاتو لا لا. الستي الستي يا العقرب، دخلي على الوالدين ماليك، دخلي دخلي، وجوه الشر تبعوا فيا كي الجراد. يكون طويل، يكون سمر ولا ابيض، هي normal، ما تفرقش معايا. يا تسي ولا نجيك يا عشرة. يا اخو ما نكذبش عليك، لازم تكون عاقلة متربيه وماشي من الجيل هذاك اللي شرط بزاف وهاك وهاك تاع بكري كيما نقول. شوف يا سيدي، ما دراك بالرجاله. تكون بنت فاميليا، ماذا بيا تكون ساطرة روحها، ماذا بيا تكون تعرف تهدر، ماذا بيا تكون تاخذ الراي، لسانها ما يكونش طويل. يا والله غاي يكذب ويخرط ويزيد ونعرف مليح. عنده يكون وليد فاميليا bien sûr، يكون physiquement d'accord، يكون un peu plus grand que moi.